يعني فعلا هالجبل سحر. مرض اسمه مرض الجبال، انهيارات ثلجية بهاي المنطقة. تعبان كتير، بدي أمرض، بدي كمل. أكتر شغلتين بحبهم هي السفر والتحديات، وأنا اليوم قررت أتحدى حالي وأخلط بين الاثنين. كيف؟ شوفوا، إذا هذا برج خليفة أطول برج بالعالم طوله 848 متر، وهذا جبل الجيس أطول جبل بالإمارات، وفي جبال كتير بالوطن العربي أعلاها بالمغرب بطول 4130 متر، بس في مكان واحد بيجمع أعلى الجبال بالعالم وهي منطقة جبال الهيمالايا، وأعلى جبل فيه هو جبل إيفرست بطول تقريبا 9000 متر. بس الوصول للقمة صعب كتير وبده خبرة طويلة وشهرين مشي بالثلج، وبيبدأ من أخطر مطار بالعالم وبيكلف 70,000 دولار. طيب شو الحل؟ الحل موجود جنب إيفرست، في جبال كتير نفس الطول تقريبا، وفي أماكن خاصة سهل الوصول إلى، ورح تخليني أشوف قمم جبال الهيمالايا بشكل بانورامي. خططت التحدي بإني ارتحل 5 أيام مشي لأوصل لهي النقطة، ورح تعرفوا بعد شوي كيف صعبنا التحدي ووصلنا لنقطة أعلى خلال 10 أيام. بكفي أرقام، يلا نسافر. بدأت الرحلة بالسفر إلى بخارى في نيبال. قضيت أول يوم بالبحث على الإنترنت وسؤال مكاتب السياحة والدردشة مع المسافرين، وبعدها شرينا ملابس وجواكت وأكياس نوم شتوية، وقدمنا على تصريح لدخول المناطق الجبلية، وقررنا أنه نبدأ التحدي بدون مرشد سياحي أو حامل شنط. اعملها على أصولها، أنا والهيمالايا. بدأنا اليوم الأول بتجهيز الشنطة: لباس حراري داخلي، تيشيرتات، شورت، بنطلون، جاكيت، جوارب، طواقي، قفازات، كتاب، عصا المشي، كيس النوم، قنينة مي فضية، ضوء كشاف، يعني بس الأساسيات والضروريات. أخذنا تاكسي ووصلونا لنقطة الانطلاق، منطقة ضيقة ما عاد توصل فيها السيارة، وكنت متحمس وفرحان باللبس الجديد كأنه عيد. عبد الله ليش حامل سلتين؟ عفوا. بعد المزح إجا الجد. انصدمنا بقوانين جبال الهيمالايا. الأكل محدود، الغسيل صار على الإيد، الغرف بسيطة وما فيها غير السرير، قناني مي الشرب ممنوع حفاظاً على البيئة، وسعر اللتر من الحنفية 2 دولار. إرسال الهاتف بدأ يتقطع، وشحن الموبايل والواي فاي صار نادر وبفلوس، المي الساخن بفلوس. عادي تشوف بقرة على باب المطعم، وبالمطعم لازم تكتب طلبك بإيدك، وإذا ما أكلت بمطعم الفندق لازم تدفع ضعف أجرة الغرفة. وبعدين اكتشفت التحدي الجسدي والنفسي، اكتشفت اليوم كمية المخاطرة اللي دخلت نفسي فيها. جسدياً مطلوب مني امشي ساعات طويلة، طلوع ونزول، وأحياناً ساعة كاملة على درج كبير. الطرقات موحشة، صعبة، خطرة، ونادراً ما أشوف ناس. وأحياناً مطلوب منا نخمن الطريق الصح. بدأت أخاف، أحس بالوحدة والندم، وبآخر النهار ضيعت رفيقي. هل أرجع وألغي الرحلة؟ بس ما الشمس بدأت تغيب. اليوم الأول كان صدمة أكتر من اكتشاف. حسيت حالي مثل هالعود وناقصني كتير لأقوى. مشاعر الخوف غلبتني، والتعب والبرد خلاني أفقد أعصابي. ماني لاقي محل أقعد وحدة فيه شوي، وتعبان كتير، وجوعان، بلشت رجلي توجعني من أماكن غريبة، ومبنك وبس. تعب؟ أوقف؟ إجاني الجواب لما فتحت باب الغرفة. هالمنظر كان الإجابة، كان الصلح. حاول صديقي عبد الله يقنعني إنه نصعب التحدي ونضاعف المسافة ونمشي 10 أيام. هنيك الكونكشن تبع كل التريكينج، عم تشوف عالم أكتر والفيو أحلى، كل العالم عم تحكي عن إنه القعدة هنيك أحلى من هاد أكيد، لسه أحلى وأحلى كل ما عم نطلع. يعني لكن احنا هذا الجبل رح نضل نشوفه طول المشي. رح نوصل لعنده. ليك هذا الجبل يا أخي من كتر ما انه حلو بتحب تقول له يعني تنهار على قلبي. تنهار على قلبي. عن جد؟ تتليل على قلبي. شو تتليل؟ مو تنهار، النهار. كنت متردد، ما اقتنعت 100%، وفكرة الرجوع بعدها ببالي. بعد نقاش طويل قررنا نفترق،
وللأمانة إطلالة الجبال كانت تقرب مني أكتر وأكتر، وصار صعب إني قاوم الطبيعة. للأسف أنا وعبد الله افترقنا. السبب إنه سرعته أسرع مني بكتير. يعني اليوم طلع قبلي بساعة ونص، حيعمل محطتين بيوم واحد، وهذا الشيء أنا كتير صعب علي نفسيا وجسديا ومزاجيا. يعني أنا كمان حابب لما بدي أمشي بهدوء، حاطط كتاب صوتي على أذني وعم باخد استراحات كتير. يعني كل شوي عم بقعد وعم بستمتع بالمناظر. فعلى الأغلب نلتقي بالنص، يمكن هو نازل أنا لسه طالع، واكيد رح نضل على تواصل. هو معه موبايل وانا معي موبايل، معه رقم نيبالي معي رقم نيبالي. احيانا بنمر على اماكن ما في ارسال، بس معظم الاحيان يعني ممكن حنضل على تواصل. يعني فعلا هالجبل سحر. كل ما بتعب شوي بلاقي شيء ابعد بيشجعني اني امشي وانه كمل الطريق. يعني انا فعليا علقت هون مع الخواريف. هذا ليش حالقين له هيك؟ لا بعدوا عني. لو سمحتي وين لا. لو سمحت وين القرية؟ القرية بدي انا ضايع لحالي هون. لو سمحت يا اخ، يا لو انت الصغير. صباح الخير. امبارح كنت كتير تعبان، واليوم اصلا حاسس حالي اني مزكم، بس قلت رح امشي شوي، رح اقرب خطوة احسن ما انه ضل قاعد بالفندق طول اليوم. انا هلا على ارتفاع 2130 متر. انا بلشت احس بالتعب اكتر، بس اكيد رح كمل. الخطة اليوم انه امشي 3 ساعات، واذا حسيت حالي كتير تعبان في قرية بعيدة من هون 1.5 ساعة رح وقف فيها، واكيد رح نام فيها. هاي وشغلة صغيرة رح فرجيكم اياها، بس ما تضحكوا، انه نشرت جراباتي هون مشان ضل لابس جرابات نضاف وبس. يلا نبلش مشي. أنا جيت الجبال محمل بشنطة أغراض وشنطة هموم وتوقعات سلبية، بس الطبيعة غمرتني بمناظر ساحرة، ووقتها بدأت أتأقلم وحس بالتوازن وأفهم أكتر شو المطلوب مني. الوحدة حالة طبيعية مريحة. الوحشة اللي حسيتها بالأول هي هدوء وصوت الطبيعة. وضوح التفكير خلاني انتبه أكتر للبيئة اللي حوالي، وبلشت أأدمن على الهيمالايا. اليوم صرت متحكم أكتر بهالتجربة، صرت متوقع الحلو والمر. صحيح إنه التعب هد حيلي، بس هالطريق كان سحر للعين والنفسية. مع اني معضل ومزكم، بس رح احاول امشي على الاقل 2 ساعة باليوم. وحسب ما حكيت اليوم مع العالم، شكله انه التعضيل شيء اساسي وشيء طبيعي رح يلازمني كل الرحلة. صار التأمل تمرين يومي، واكتشفت إنه المشي بالجبال عبارة عن ديتوكس للمخ. والبعد المؤقت عن الموبايل جدا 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 مهم. صباح الخير. خطة اليوم اني امشي 3 محطات، كل محطة حتاخد 2 ساعة. بس المشكلة الكبيرة انه انا مضطر بيوم واحد اطلع اكثر من 1000 كيلومتر، وهذا الشيء كتير خطر، لانه ممكن يجيب مرض اسمه مرض الجبال، انه ممكن يسبب امراض كتير كبيرة. فانا رح شوف ورح اوقف بكل محطة، ورح شوف اذا انا فعلا تعبان، وهل بلشت احس بمرض او بدوران او بدوخة، ورح اقرر وقتها يا اكمل يا اضل بمحلي. فكل الوجع اللي انا توجعته من قبل، وجع الاجرين، الرشح، التعب، هذا كله ولا شيء قدام اللي انا رح يجيني. باقي لي بس يوم واحد ورح شوف القمة ورح صور لكم كل شيء. فرح كمل مشي وشوفكم فوق. هاي محطة هوليكوبتر، علشان إذا حدا صار له شيء أو في أي شيء طارئ بيتجه الهوليكوبتر لهون وبتاخده وبطير لفوق. وصلت قرية دورالي، ارتفاع 3200 متر. هذا أخطر وأصعب تحدي رح أعمله بالقناة. هاي اللائحة مكتوب عليها إنه ممكن في انهيارات ثلجية بهاي المنطقة، فالله يستر. بدأ البرد يزيد، وصار لازم استخدم كيس النوم الشتوي لأنه ما في أي دفايات. صباح الخير. الخطة اليوم انه امشي تقريبا 5 ساعات. صار لي تقريبا ساعة عم بمشي،
أتوقع إنه هذا أحلى منظر. طلعت الشمس دخيل الله. أتوقع هذا أحلى منظر بمر عليه. في جبل أبيض بجنن هون. واو. الغريب بهذا الجبل إنه البياض يعني ماصع بشكل غريب، يعني أبيض شيء شفته بحياتي. رح وقف شوي بالشمس لأنه أنا كتير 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 بردان. Namaste. All the way from ABC? Yes. Yes. Is it worth it? Oh, absolutely. Absolutely. Don't stop. Okay, I'll go on. Thank you. It's hard. If there's no bag like me, you can do it. You can do it. Okay. Thank you so much. Have a nice journey. أنا هلأ على ارتفاع 3700 متر. باقي بس محطة واحدة وأنا بوصل على القمة. يعني الإنجاز اللي أنا أنجزته لحد الآن ما كنت متوقعه أبداً. لحد الآن أنا ماني حاسس بشي، بس هيك يعني ضيق نفس. صار الأكسجين تقريباً أقل من تحت هيك، وكل ما عم بطلع الدرجات عم بتعب شوي. تعبان كتير. بدي أمرض، بدي أكمل. شعور غريب. أنا كتير مبسوط. تعبان شوي، بردان كتير، بس كتير مبسوط. المشكلة هلأ إنه نسبة الأكسجين كتير قليلة، فأي حركة عم تدوخني، بس أنا منيح. وصلت. خير عم حظي. شوف كيف أوصف الإحساس؟ الشي اللي طول عمري بشوفه بالصور والأفلام، الشي اللي صار لي 6 أيام بمشي لأوصله. حاسس حالي بكرة الكريستال والهيمالايا محوطتني على داير من دار. فرحان لأني قهرت التعب والبرد والخوف والوحدة والمرض والإجهاد. كافئتني الجبال بمناظر ما كنت أتوقع أني أشوفها، بلحظات مستحيل أنساها، وقصص رح قضي سنين أحكي فيها. ما عندي أي فكرة من اللي جاني عم نصعد. ولي رح أموت. عن جد بس بتستاهل النطة وبتستاهل الركض. الجبال صارت بدمي، وصرت أسأل حالي إذا قربي من الجبال غمر قلبي بهالسعادة، شو ممكن يصير إذا قدرت ووصلت على قمة من قممها؟